غادي تشوف كيفاش ضربنا 350 دولار في 5 دقائق اللي هي 3500 درهم في 5 دقائق، وهذه هي اصغر خدمه. Alors غادي نوريك واحد الخدمة اللي صغيرة بزاف، يعني هذه من اصغر الخدمة اللي كنديرو وتقريبا من ارخص الخدمة اللي كنديرو، حيت ما كنديروش هذه الخدمة بزاف. ولكن هذا غير واحد ال client، واحد البنكه اللي normalement كنخدموا مع بزاف ديال التجاريين، بونوك، المحلات الى اخره. كنديروا خدامي، وخصوصا فاش كنديروا خدامي ديال commercials كنشارجيوهم بزاف ديال الفلوس. هاد الخدمة هادي خدمة صغيرة لواحد الدرجه، يعني باغينا غير غنديروا واحد التقبات في جوج ديال البيبان، ملي غندوزو السلسلة وغنديروا لها القفل باش الناس ما يبقاوش يدخلوا يرميو الزبل ولا يدخلوا دوك ال homeless، يعني الشمكارين ينعسوا تمايا. So خدمة اللي يقدر يديرها اي واحد بلا حتى حرفه. واخا انا تنقول لكم ديروا حرفه، لان الحرفة ديالنا ما كنديروش هذا الشيء هذا، ولكن كنديروا كل شيء. ولكن فاش كيكون عندك client اللي كدير له خدمة كبار وكيبغيك دير له خدمة صغيره، ما جاش تقول له لا، يعني خاصك تلبي له الرغبات. يعني مرة يبغيك دير له خدمة كبيرة صغيره، ولكن بغيت ندير لكم الخدمة الصغيرة شحال تقدر تدخل فيها. دابا هاد الخدمة هادي غندخلوا فيها 350 دولار. So دابا غادي ندخلوا الكود اللي بغاونا هما نديروه، وكا كنتمكنوا نديروا القفل وما يتحلش هاد الباب هذا. صافي، ما كاملاش 5 دقائق. واخا خدمة صغيرة كنشارجيو اكثر. دابا هذا حيت اول مرة غوت لينا داكشي علاش عطاني ثمن زوين، ولكن المرة الثانية كنضربوهم حتى كنقزو، خصوصا هذه بانكا وخدامي اخرين فكيكونوا الخلاص طالع. ومشيو نتوكلوا على الله ال client الثاني والثالث والرابع، ونمشيو بحالنا ونشوفوا شكون عاوتاني اللي غدي وهي غادا. فسير تعلم حرفه، سير تعلم l'anglais، والله يسهل عليكم.